الله، ايه الساعة الحلوة دي؟ شكلها غالي قوي. ما اجربها كده. ايه يا نورة عاملة ايه؟ ايه يا بنتي الصوت ده جاي منين؟ انت فين؟ انا جنبك يا بنتي. جنبي فين؟ بلاش الهزار ده يا ولاء بقى، قلت لك كذا مره. يا بنتي والله انا اهو جنبك. فين يا ستي؟ انا مش شايفاكي. يا نورة ما انا جنبك، ما تستهبليش بقى. والله العظيم ما طب شايفاكي. انا هقعد اهو يا نورة عشان تصدقي. يا نهار اسود ومنيل، ده الكرسي اتحرك. انا اهو يا بنتي. ايه ده؟ انت كنت فين؟ انا ما شفتكيش. شفتنيش؟ بجد؟ اه والله ما كنتش شايفاكي. طيب ماشي ماشي يا نورة، مفيش اي حاجة. يا بنتي فهميني بقى في ايه؟ انا هفهمك يا نورة. هو انت رحتي فين تاني؟ او انت كل شويه تعملي فيها الحركه دي؟ ما انا جنبك اهو. هو في ايه؟ انا مش فاهمه حاجه بقى، فهميني. انا هفهمك بعدين هبقى اجيلك واقولك. هو ايه اللي بعدين اجيلك واقول لك؟ يا ربنا. خلاص تمام، شوف اللي انت عايزه. ماشي، اللي انت عايزه، انا مش هتاخر عنك في اي حاجه، انت عارف. طيب خلاص ماشي، مش هتفرق. ثابت. طيب يا عم انا قلت لك انت مش مصدق. ايه ده؟ الشنطه راحت فين؟ خليك معايا ثواني، خليك معايا. يلا يا نورة انا هفهمك ايه اللي هيحصل. فهميني ايه بس؟ يلا يا ستي يلا.